جاي امشي على كيف حبيبي، ما بيه شيء. اجيب لك مي؟ ماكو داعي، ما بيه شيء. حبيبتي زين اجيب لك عصير؟ لا حبيبي ما اريد عصير، لا تتعب نفسك. وانت خسرتي دم لازم تعوضي. ماكو داعي حبيبي، انا زينة. تعاي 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 اقعد ارتاحي هنا. ما بيها شيء ايدي. اكيد. شكرا، اليوم تعبتكم هواية. ماكو داعي للشكر، هاي خالتي. حبيبتي بيك حيل تمشين؟ اي حبيبي.